هذه منطقة راس الشيخ حميد في نيوم. واحدة من المعالم التاريخية اللي موجودة فيها اللي هي طائرة كاتالينا، طيار أمريكي اشتراها من الجيش الأمريكي في الستينات، وضبط هذه الطيارة وأخذ زوجته وأطفاله ويبغى يطلع جولة حول العالم. وصل مصر وهو في طريقه إلى السعودية، تحطمت فيه الطائرة في هذا المكان وسقطت الطائرة هنا. أنقذته طبعا السلطات السعودية ورجعوها أمريكا، وبقيت طائرته إلى اليوم كما هي معلم تاريخي. هذه مقدمة الطائرة، هذه المحركات، وهذاك ذيل الطائرة هناك سقط بعيد عنها بسبب الارتطام. طائرة من عام 1960.